السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين. والنهاردة معادنا مع شخصية من الشخصيات الرمضانية، وهي شخصية مشهورة جدا، شخصية بوجي. بوجي وطمطم في رمضان أعتقد ان كل الناس بتحبها، الصغيرين والكبار بيحبوا بوجي. عملته معاكم السنة اللي فاتت بحجم أكبر، حبيت السنة دي ان احنا نطبق بوجي أو نعمل بوجي بشكل صغير جدا ويكون سهل وبسيط علينا. زي ما احنا شايفين قد ايه بوجي جميل وحلو جدا، بصراحة انا حبيته اكتر من الكبير. اعتقد ان شاء الله ان انتوا كمان ينول اعجابكم وتحبوه انتوا كمان بالشكل اللي انا حباه بيه او حابة ان انا اقدمه لكم بيه النهاردة. الخامات اللي هستخدمها البوجي زي ما احنا شايفين بوجي قد ايه مفيش خالص اهو. معلش احنا نركن بوجي شوية عشان نشوف الخامات بتاعتنا. الخامات اللي هنستخدمها هستخدم سلك الكهرباء زي ما احنا شايفين، او اي سلك نحاسي عندك، او اي قطعة خشبية رفيعة ممكن تستخدميها في الارجل او في الايدين. والايدين عامة ما بتحتاجش مننا ان احنا نحشيها اي شيء. هستخدم النهاردة خيوط قطن. انا عندي اليس ديفا، وعندي خيط القادسية، وعندي كمان خيط البشرة. انا ما كانش عندي لون البشرة بالقطن فحبيت اعمله بالنول الفرنساوي الموجود عندك. طبعا نطبق بيه زي ما احنا شايفين، هي من بقايا الخيوط. العروسة صغنطوطة جدا وما فيهاش ايه خامات كتير. هنستخدم كمان الابرة، ابرة التنظيف او ابرة خياطة. هستخدم مع الخيط دوت لانه رفيع. هنستخدم، احنا عندنا نوعين من الابر. هستخدم للبق هستخدم ابرة رقم 1 مليمتر، وهستخدم للجسم 1.4 مليمتر. وممكن على فكرة الجسم كله نشتغله كمان ب1 مليمتر. كل ما هتصغري حجم الابرة كل ما هيكون الحجم معاكي اصغر. الالوان اللي هستخدمها النهارده، انا استخدمت طبعا الاسود بس انا حابه اغير اللون الاسود. هستخدم عشان طبعا في الشغل معاكم مش هيبان، فهعمل الشوز والحزام باللون البني. وطبعا المفروض ان الحزام بس في حاجات لسه انا ما عملتهاش في الشخصيه دي. هنعمل طبعا الدايره او الورده بتاعه الحزام، هنا بتكون دائره باللون الاصفر علشان نعمل الاسوره بتاعه الحزام، او اللي هي يعني الكبسوله اللي بتكون فوق الحزام، انا مش فاكره بس اسمها ايه. وهنعمل طبعا الزراير بتاعه القميص. البنطلون لونه باللون الازرق، القميص عملته باللون الفوشيا طبعا. والالوان انتوا ممكن تغيروا فيها زي ما انتوا حابين. الحاجه الوحيده بس اللي احنا مش هينفع نغير فيها هي لون البشره. لكن لون البشره بردك مش شرط انك تعملي الكافيه اللي انا جايباه دوت. انت ممكن تشغلي باللون الاوف وايت، لون السكري. ممكن تعملي طبعا باي لون بشره متوفر عندك، بس بوجي بيكون غامق شويه فحاولي ان انت تبعدي عن الالوان الفاتحه قوي. عندك اللي مش هتقدري تغيريه بردك هو اللون الاسود اللي هو داخل البق، واللون الاحمر والاصفر. يعني هي اكتر حاجه الوحيده اللي مش هنقدر نغيرها هي لون البق بتاع بوجي. الشعر طبعا اللون الاسود، والعينين باللون الاسود. الشعر زي ما احنا شايفين هو مجرد بس تطريز بسيط بالابره اللي معانا. اللون الاصفر زي ما اتفقنا في البق، اللون الاسود اهو للشعر وللبق. نبدأ بقى شغلنا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. ده طبعا الماركر بتاعي. اتفقنا اللي ما عندهوش ماركر بلاستيك يستخدم الفتلة بلون مختلف. اول حاجة هبدأ اعملها معاكم وهي اليد. الايد بتاعت بوجي هي عبارة عن دائرة سحرية مكونة من 6 غرز حشو. ابرة رقم 1.4 مليمتر. اجيب الخيط بتاعي، بعمل دايرة سحرية بالشكل ده. بدخل تحت الحلقة الاولى واسحب الحلقة التانية واخرج الخيط من ايدي بالشكل دوت. هرفع الخيط المتصل بالشلة وهرتفع سلسلة هقفل بيها الدائرة السحرية بتاعتي، وهي ارتفاع غرزة الحشو في نفس الوقت، فبالتالي مش هرتفع حاجة تاني. هشتغل داخل الدائرة السحرية 6 غرز حشو. وعلى فكرة العروسة دي انا مطبقاها ب5 غرز حشو، بس انا حابة ان احنا نزود الغرزة دي عشان ما يكونش الشغل ضيق معاكم جدا. هشتغل داخل الدائرة السحرية ب6 غرز حشو كده. 1 2 3 4 5 6. طرف الخيط القصير بشده، بقفل مركز او سنتر الدايرة بتاعتي ده زي ما احنا شايفين اهو. بجيب طبعا الماركر بتاعي. لو عندك الماركر اللي هو شكل الدبوس مفيش مشكلة، ما عندكيش استخدمي فتلة مختلفة
مختلفة اللون زينا كده. بعد كده هرتفع 4 سطور بنفس العدد 6 غرز حشو، مش هزود اي حاجة، بمشي على ال6 غرز حشو ب6 غرز حشو زيهم لمسافة طبعا 4 سطور. ده كده اول واحد منهم، دي كده رقم 2 3 4 كده اهي، 5 6، وهكذا طبعا لما بوصل لنهاية الراوند. الخيط عمال يتلبك معايا. في نهاية الراوند طبعا بشيل الماركر من المكان اللي كان فيه واحطه عندي بالشكل ده، وببدأ السطر اللي بعده. هكمل بالشكل ده، انا كده عملت سطر، هكمل كمان 3 سطور وهرجع لكم، لاني انا بشغل 4 سطور ب6 غرز حشو، وبعد كده برتفع بردك بنفس العدد 6 غرز حشو، برتفع سطرين باللون القميص بتاعنا. هكمل بس ال3 سطور وارجع لكم نضيف اللون الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين، انا ارتفعت 4 سطور بعد السطر طبعا اللي احنا اشتغلناه، او سوري 3 سطور بعد السطر اللي اشتغلناه. انا دلوقتي عملت كل الغرز بتاعتي ما عدا اخر غرزة اللي هي رقم 6 في الراوند الاخير. بدخل طبعا واسحب الخيط واخرج، بيبقى معايا حلقتين. بجيب اللون الجديد طبعا اللي هشتغل بيه، وهو انا طبعا خلصت الايد الاولى اهي، هو بيكون لون القميص. بلفه بالشكل ده حلقة على الهواء، وبدخل كمان اقفله عقدة. انتوا عارفين دايما انا بحب اعمل الخطوة دي. بسحب الحلقة دي من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة، وببدأ اشتغل. انا ما برتفعش اي ارتفاع، انا كده كده شغالة ريدي. بدخل اشتغل 6 غرز حشو لمسافة سطرين باللون الجديد زي ما احنا شايفين. بسيب مسافة من الخيط، انا مش محتاجة ان اربط لان انا كده كده عملت العقدة ثبتت لي الشغل بتاعي. وبحط كمان الفتلتين دول اللي هم من الخيط اللي انا ما بشتغلش بيهم، يعني انا بدخل في حرف الفي، وبخلي كمان الطرفين الخيط دول معايا على الابرة بحيث ان انا ايه اخفيهم تحت الغرز دي. كده 2 3 4 5 6، وارتفع كمان سطر ب6 غرز حشو كمان. طرفين الخيط الزغنطتين دول خلاص ادخلهم داخل الشغل بتاعي علشان ما يلخمنيش. انا مش حاطه ماركر لان هما مجرد سطرين بس ب6 غرز حشو، بنعدهم مع بعض. ادي 1 2 3 4 5 6. بالشكل ده بكون عملت الايد التانية، وزي ما انتوا شايفين هي مش محتاجة ان انا احشيها حاجة، هي كده كده تعتبر محشية لان هي صغنطوطة جدا ما فيهاش حاجة. انا هسيب مسافة من الخيط وهقص الخيط بتاعي وهسحبه من الحلقة اللي على الابرة بالشكل ده، وبدخل طبعا طرف الخيط ده في الداخل بالشكل ده. هنسيب الايدين دلوقتي لسه مش محتاجينها.
في المرحلة اللي جاية هنبدأ نعمل الرجلين. احنا بنبدأ العروسة بتاعتنا من تحت. حابين طبعا عفوا حابين تعملوا رجلين بوجي باللون الاسود بدل البني، مفيش مشكلة. انا بس حبيت افتح اللون شوية عشان لما نشتغل مع بعض يكون اللون واضح ويبان معاكم. دلوقتي احنا لسه مش محتاجين ده. عفوا. رجلين بوجي بتبدأ بدائرة سحرية مكونة من 6 غرز حشو، وبعد كده بعمل تزايد في تاني سطر بنخليهم طبعا على كل الغرز بنخليهم 12 غرزة حشو. بعد كده برتفع سطرين بدون ثبات بدون تزايد. بعد كده برجع اعمل تناقص على كل الغرز، وفي السطر اللي بعده بضيف اللون الجديد اللي هو لون البنطلون. تقدروا تشكلوا طبعا الالوان، ممكن بدل اللون الازرق والفوشيا دوت تبدلوا بلونين تانيين انتوا ممكن تكونوا حابينهم او متوفرين عندكم. انتوا فاهمين ان انا دايما بحب ان انتوا تستغلوا الخيوط المتوفرة عندكم من البقايا. بنعمل دائرة سحرية مكونة من 6 غرز حشو، برتفع سلسلة وبشتغل 6 غرز حشو داخل الدائرة السحرية. ادي 1 2 3 4 5 6. طرف الخيط بنشده طبعا، بنقفل الدائرة السحرية بتاعتنا. بنجيب الماركر بتاعنا هبدأ اعمل تزايد على كل الغرز. دي اول غرزة هي بتقابلني، يعني بشغل مرتين فوق كل غرزة بتقابلني. كده 1 هشتغل فوقيها مرتين. ادي 1 2 ودي رقم 2 نشتغل فوقيها مرتين. ادي 1 2 و3 مرتين. 1 2 4 فوقيها مرتين، يعني التزايد فوق كل السطر بنشتغل فوق كل غرزة مرتين. ودي رقم 5 2 رقم 6 وهي اخر غرزة. 1 2. طيب هرتفع كمان سطرين بنفس العدد 12 غرزة حشو بدون تزايد، يعني بشغل غرزة فوق كل غرزة بدون تزايد. هكمل سطرين فوق كل غرزة بغرزة زيها وهرجع لكم. مش هنعمل تزايد، هنشتغل 12 غرزة حشو فوق 12 غرزة حشو لمسافة ارتفاع 2 راوند او سطرين. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده، ارتفعت سطرين بنفس العدد 12 غرزة حشو زي ما احنا شايفين اهو شكل الرجل بتاعتنا. يمكن اكون نسيت اقول ان احنا بنستخدم الفايبر، بس طبعا ده شيء ضروري واساسي وانتوا عارفين، بس انا اسفة طبعا لو كنت نسيت اقول. في السطر اللي جاي هبدأ اعمل تناقص على كل الغرز. بدل ما انا معايا 12 غرزة حشو هيبقى معايا 6 غرز حشو. هنستخدم التناقص السحري، بيكون احسن وافضل من التناقص العادي. التناقص السحري بيكون ان احنا بنشتغل طبعا تناقص على عدد الغرز اللي بيكون عندي موجود، اللي هي طبعا الباترون بيقول لي عليها. يعني ممكن يقول لي اشتغلي على عدد معين تناقص وبقيه الغرز مفيش تناقص، لكن انا بنقول ان في الباترون بتاعنا بتاع بوجي دوت اللي انا كتبته معاكم النهارده او هشرحه النهارده معاكم، هو التناقص في السطر ده في كل الغرز. يعني باخد كل غرزتين مع بعض. بيكون انا عندي زي ما احنا شايفين ضلع امامي وضلع خلفي للغرزه. انا لما باجي اعمل تناقص بدخل في الضلع الامامي للغرزه وما بدخلش في الضلع الخلفي للغرزه، الا اذا كنت بشتغل على الضلع الخلفي طبيعي. لكن احنا بنشتغل بشكل طبيعي هنا على الضلع حرف الفي، فهشتغل في الضلع الامامي. بدخل في الضلع الامامي لاول غرزه والضلع الامامي لتاني غرزه والف الخيط واخرج منهم. اتبقى معايا حلقتين الف الخيط واخرج من الحلقتين. كده انا خدت اول 2 بقوا غرزه، والاتنين اللي بعديهم يبقى كده رقم 2 والاتنين اللي بعديهم ويبقى رقم 3
كده رقم 4 الاتنين دول. 5 ودول اخر 2 يبقوا رقم 6. رجعنا تاني نفس العدد اللي بدأنا بيه، 6 غرز حشو اهو. انا طبعا مش هشيل الخيط بتاعي، وهرجع كمان الغرزة دي ثانية واحدة بس نحشي الفايبر. طبعا المفروض ان الغرزة اللي جاية دي هتكون رقم 6. بنجيب جزء من الفايبر، طبعا مش كتير، انتوا شايفين هي قد ايه صغنطوطة. اخر غرزة زي ما اتفقنا هي اللي انا كنت هشتغلها دلوقتي اهي. انا بدخل في اخر غرزة، بعمل التناقص بتاعي واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخر حلقتين هضيف فيهم اللون الجديد. طبعا مش هسحب باللون البني لان خلاص انا هضيف اللون الجديد اللي هو لون البنطلون. وزي ما اتفقنا احنا بنعمل الالوان يا جماعة زي ما انتي حابة المتوفرة عندك، او لو هتشتري كمان اشتري الالوان اللي انتي حباها. بلف حلقة على الهوا، بعد كده بقفلها عقدة بالشكل ده. بيكون الحلقة دي بسحبها من الحلقتين المتبقين عندي على الابرة، وببدأ اشتغل بنفس الطريقة دي زي ما احنا شايفين. هبدأ هي اول غرزة اهي، بشتغل 6 سطور ب6 غرز حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين، لغاية طبعا ما ارتفع طول القدم كده. 2 3 4 5 6. وبالشكل ده انا ارتفعت اول سطر زي ما احنا شايفين اهو. بعد ما خلصت الرجل بتاعتي هرتفع كمان زي ما احنا شايفين. هنا معايا كام سطر كده؟ 1 2 3 4، لا ثواني، 1 2 3 4 5 6، 6 سطور ب6 غرز حشو. هكمل طبعا 6 سطور او 6 راوند بنفس العدد، 6 غرزة حشو، وهرجع له. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص خلصت ال6 سطور اللي اتفقت عليهم بنفس لون البنطلون ب6 غرز حشو، وكمان عملت الرجل التانية زي ما احنا شايفين اهو. في المرحلة اللي جاية هبدأ اشبك الرجلين مع بعضيهم. انا في نفس المكان او في نفس القدم او الرجل اللي انا بشتغل فيها بشتغل 4 غرز حشو. 1 2 3 كده 4. وبعد 4 غرز حشو هرتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهاخد القدم او الرجل التانية وهشتغل عليها على الغرز بتاعتها كلها.
كده 1 2 3 4 5 6. بالشكل ده اشتغلت على 6. انا طبعا عايزه ادخل طرف الخيط دوت في الداخل. بعد كده هيقابلني الاربع سلاسل اللي انا ارتفعتهم في الاتجاه التاني زي ما احنا شايفين، بشغل فوقيهم اول واحدة، بس انا بعيد عن الكاميرا ومش شايف. واحد 2 3 4. بقالي من القدم التانية او الرجل التانية غرزتين هشتغلهم. 1 2. اصبح معايا كده كام؟ معايا 6 غرز حشو و4 يبقى 10، ومعايا كمان 6 16، وكمان في الناحية التانية هيكون في 4 يبقى 20 غرزة حشو في السطر بتاعي كله. هشيل الماركر وهرتفع سطر جديد كده. 1 2 3 4 كده اشتغلنا 4. بعد كده هيقابلني الاربع سلاسل هم هشتغل عليهم بردك 4 غرزة حشو بس من الطرف التاني. يعني انا اشتغلت 4 غرزة حشو على السلاسل من الاتجاه ده، هشتغل كمان عليهم من الاتجاه ده كده. 1 2 3 4 وبكمل. 1 2 3 4 5 6 وعلى 4 غرزة حشو 4 غرزة حشو زيهم. خلاص بقى بنشتغل بدون ارتفاعات. انا بكمل الراوند بتاعي داير على نفس العدد 20 غرزة حشو بنفس الطريقة اهو. وفي النهاية هنا بنكمل غرزتين طبعا بقية السطر بتاعي او بقية الرجل التانية دي زي ما احنا شايفين اهو. هشتغل بالطريقة دي كمان سطرين بنفس العدد ثابت زي ما احنا شايفين علشان اوصل للمكان اللي هركب فيه الحزام. هكمل بنفس العدد زي ما احنا شايفين. اسفل الكاميرا بتفصل معايا. هكمل بنفس العدد 20 غرزة حشو كمان سطرين وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ارتفعت 3 سطور بما فيهم طبعا السطر اللي احنا كنا شبكنا فيه الارتفاع بتاعنا او الرجلين زي ما احنا شايفين. يعني انا شبكت رجلين وارتفعت بعديهم سطرين ثبات، بقوا معايا الوسط بتاع البنطلون زي ما احنا شايفين كده 3 سطور. حابين تعملوا سطر زيادة مفيش مشكلة. انا كده في اخر غرزة زي ما احنا شايفين سبت الحلقتين الاخرانيين منهم عشان خاطر هضيف اللون الجديد وهو لون الحزام.
بلف حلقة بالشكل دوت وبدخل اقفلها عقدة. الحلقة بتاعة العقدة بسحبها من الحلقتين الموجودين معايا من اخر غرزة موجودة عندي طبعا في السطر بتاعي. انا عايزة انا دلوقتي زي ما انتم شايفين احنا في الجنب بتاع جسم العروسة او البنطلون. عايزة اعمل تناقص مرتين. هشغل ادي 1 2 هشغلهم مع بعض بتناقص، والغرزتين كمان اللي بعديهم هعمل فيهم تناقص 1 2 كده وخليتهم غرزة واحدة. يبقى انا كده اشتغلت غرزتين، هكمل 3 بس بدون تناقص بقى خلاص 4، انا بعمل تناقص 2 هنا و2 هنا، 5 6 7 وفي الجنب هنا هعمل تناقص كمان مرتين، مرة هنا في الغرزتين دول وكمان الغرزتين اللي بعديهم. انا خلاص مش محتاجة اللون الازرق. بعد ما عملت تناقص طبعا بكمل الغرز بتاعتي بشكل طبيعي. على كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها. بالشكل ده بقى معايا 16 غرزة حشو. دي اخر غرزة مش هشتغلها دلوقتي قبل ما نعد العدد بتاعنا مظبوط ولا لا. عفوا ادي 1 2 عفوا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 مظبوط، ودي رقم 16. هدخل بس انا هضيف دلوقتي لون التيشيرت او القميص. الف الخيط واخرج معايا حلقتين. انا طبعا مش هخرج بقى باللون الازرق ومش محتاجاه تاني خلاص. هجيب لون القميص وكمان اللون البراون او البني انا مش محتاجاه تاني كمان. بقفل عقدة وكالعادة طبعا بنشده وبنسحبه من الحلقتين الموجودين عندي. كمان هقفل الخيط البني ونروق لنفسينا التيبل بتاعتنا بالشكل ده. خلاص انا ضفت اللون الجديد وهبدأ اشتغل على كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها زي ما احنا شايفين. 2 بشتغل طبعا في حرف الفي وكمان بيكون معايا طرفين الخيط على الابرة لغاية ما اخفيهم خالص كده. 1 2 3 4 بنفس العدد 16 غرزة حشو لمسافة 5 سطور. هكمل 5 سطور فوق كل غرزة غرزة زيها بدون تناقص بدون تزايد بنفس العدد 16 غرزة حشو على المسافة 5 سطور. هكمل 5 سطور على 16 غرزة حشو في كل سطر وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده بعد ما ارتفعت 5 سطور زي ما احنا شايفين، وكنت خلاص حطيت السلك بتاعي داخل الرجلين وبيكون طبعا بالشكل دوت زي ما احنا شايفين، وكمان حشيت الفايبر. في المرحلة اللي جاية هبدأ اعمل تناقص. انا دلوقتي معايا 16 غرزة حشو، هبدأ اعمل تناقص في الجانبين. هاخد اول غرزتين مع بعض ادي 1 2 هاخدهم في غرزة واحدة بتناقص كده 1 والاتنين كمان اللي بعديهم. يبقى انا عملت كده تناقص في اول غرزتين عندي في السطر في الاربعة اللي تحت طبعا. بعد كده هكمل فوق كل غرزة غرزة لغاية ما اوصل للجنب التاني واعمل فيه تناقص بردك. 2
3 وهعمل تناقص في الاتنين دول كده 1 والاتنين اللي بعديهم كده 2 وبكمل الغرز بتاعتي بشكل طبيعي، غرزة فوق كل غرزة. ادي 1 2 3 4 5. انا كان معايا 16 غرزة، شلت 2 و2 شلنا 4، اصبح كده العدد معانا كام؟ كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. تاني نعد نكرر نشوف عددنا مظبوط ولا لا. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده العدد معايا مظبوط. السطر اللي جاي انا لسه هعمل بردك تناقص، بس المرة دي هعمل تناقص في غرزة وغرزة بس، يعني اول 2 هعمل فيهم تناقص كده. ادي 1 وهشتغل بعد كده غرز عادية 1 2 3 والاتنين اللي جايين هعمل فيهم تناقص، وهكمل بعد كده الراوند بتاعي بالشكل ده بدون تناقص. بعد ما كان معايا 12 غرزة حشو شلت منهم 2، اصبح معانا 10. دي اخر غرزة اهي معايا. كمل طبعا حشو الفايبر بتاعي بشكل مظبوط قبل ما نشبك الايدين بتاعتنا. انا مش هطول عليكم، هحشي الفايبر بتاعي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده، حشيت الفايبر وحطيت الماركر بتاعي زي ما احنا شايفين. الايد بتاعتي انا زي ما انتم شايفين هعمل فيها ايه. انا عندي دلوقتي 6 غرز حشو، انا مش هاخد ال6 كلهم، انا هعمل كده، هدخل في النص كده بالظبط في الايد بتاعتي، بس انا عايزه ادخل في حرف الفي مش تحت كده. وهدخل في الغرزة الاولى بتاعتي وهسحب كده الخيط من هنا ومن هنا وهشغل غرزة حشو. تاني هدخل اهو في الايد بتاعتي كده وهدخل في الغرزة رقم 2 وهشغل غرزة حشو بالشكل ده. شبكنا كده ايد، هشتغل غرز حشو لغاية ما اوصل طبعا مكان الايد التانية. مش عايزة اخد الفايبر معايا. بدخل في الايد وبدخل في الغرزة اللي هشتغلها، الف الخيط واخرج واخرج كمان من مكان الايد بتاعتي واكمل غرزتي مرة كمان هنا في الايد. بدخل وبدخل في الغرزة المقابلة ليها في الجسم، اسحب الخيط من هنا ومن الايد بتاعتي
بخرج من الحلقتين عادي كغرزة عادية جدا. زي ما احنا شايفين كده ركبنا الايدين بتاعتنا. هكمل بقى بقية الغرز بتاعتي بشكل طبيعي، بس نبعد الفايبر كده مظبوط. انا كده معايا كام غرزة حشو؟ معايا 10 غرزة حشو. طيب انا محتاجة ان انا اعمل تناقص. هعمل تناقص على كل الغرز الموجودة قصادي بحيث ان هي توصل معايا ل5 غرزة حشو، علشان نبدأ بقى خلاص نعمل الراس بتاع بوجي. كده 1، هاخد كل 2 مع بعض، 2، 3، بس دي ضيقة شوية اهي، 4، 5. بالشكل ده بيكون خلص الجسم معايا. هبدأ دلوقتي اعمل الراس بتاعتي زي ما احنا شايفين اهو. ركبنا الايدين والجسم بتاعنا تمام. هجيب بس الخيط بتاع البشرة وهرجع لكم تاني. رجعت لكم تاني بالشكل دوت زي ما احنا شايفين لاخر غرزة انا رجعتها تاني اللي هي رقم طبعا 5، علشان ابدأ اضيف اللون. اضيف اللون الجديد. بنضيفه زي ما اتفقنا دايما في اخر غرزة بنشتغلها في السطر بتاعنا. كده خلاص لون البشر لون القميص مش محتاجاه. وهبدأ اشتغل على الغرز بتاعتي دي. كده اول غرزة، طبعا زي ما احنا شايفين قد ايه الشغل خلاص بقى ضيق، وبالنسبة لي من ورا الكاميرا كده صعب شوية. كده 1، 2، 3. انا محتاجة تلسكوب عشان اوصل للغرزة. 4، ودي الغرزة رقم 5 اهي. الحمد لله. المرحلة دي بتبقى بايخة شوية علشان الغرز بتبقى ضيقة جدا. 5. انا بقى الخيط الزيادة ده كله هدخله جوه، مش محتاجاه خلاص عشان ما يعمليش ايه لخبطه.
طيب عندي كمان اقتراح جديد. دي الاخشاب اللي هي بتاعت خلة الشيش طاووق طبعا اللي بنستخدمها في المطبخ. انا شايفة ان احنا ممكن نستخدم جزء منها اهي، وتبقى حاجة جديدة جدا، فكرة جديدة جدا، ممكن نستخدمها معانا في الميداليات الصغنطوطة دي، زيها زي السلك بالظبط. بالشكل ده هتثبت لي الرقبة بتاعتي وتخليها ما تروحش وتيجي معايا وتضايقني زي ما احنا شايفين اهي. قطعة بسيطة جدا من الخلة بتاعة الشيش طاووق بنقدر نستخدمها، وممكن على فكرة تستخدموها في الايد في الرجلين، بس في الرجلين انا حطيت سلك، لكن زي ما قلت لكم برضك هي فكرة جديدة ممكن نستغلها زي ما انتوا حابين. انا في المرحلة اللي جاية عشان ما نطولش على بعض او ما اطولش عليكم، انا بحس طبعا العرايس بتاخد مني وقت، انا مش هحط دلوقتي الخلة دي، انا هحطها بعدين. انا في المرحلة اللي جاية هعمل تزايد على كل الغرز الموجودة قصادي، يعني هشتغل فوق كل واحدة فيهم مرتين كده، 1 2 دي اول واحدة، واللي بعدها كمان كده 2 هشتغل فوقيها مرتين، ورقم 3 اهي 2، رقم 4 1 2، رقم 5 1 2. لسه هعمل تزايد تاني، بس التزايد التاني في السطر اللي جاي هيكون في تاني غرزة، يعني بشغل غرزة بدون تزايد وغرزة فوقيها تزايد كده. دي اول واحدة اهي، ادي 1، ورقم 2 هي اللي بشغل فوقيها التزايد يعني مرتين، ادي 1 2، وهكذا طبعا السطر بتاعي كله غرزة بدون تزايد، والغرزة اللي بعدها بشغل فوقيها مرتين يعني بعمل تزايد. انا طبعا السطر اللي فات مفروض كان معايا 10، وهعمل تزايد في الغرزة رقم 2 في السطر دوت هيكون معايا 15، واحدة بدون تزايد، وهشغل في التانية تزايد، ادي 1 2 كده، واحدة بدون تزايد، واللي بعدها فوقيها تزايد، 1 2. بالشكل ده خلاص انا مش هعمل تزايد تاني، هرتفع 5 سطور بدون تزايد بنفس العدد، 15 غرزة حشو، غرزة حشو فوق كل غرزة حشو زيها لمسافة 5 سطور. هكمل بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده بعد ما ارتفعت 5 سطور بنفس العدد زي ما اتفقنا، 15 غرزة حشو. في المرحلة اللي جاية هبدأ اعمل تناقص في السطر اللي جاي. التناقص عندي هيكون في الغرزة رقم 2، يعني بشغل غرزة بدون تناقص كده، 1 ورقم 2 ورقم 3 بشغلهم مع بعض، وبكرر دوت على مسافة السطر كله، غرزة بدون تناقص، والغرزتين اللي بعديهم اهي غرزة رقم 2 فيها تناقص، 2 و3، وهكذا طبعا لغاية ما اخلص الراوند بتاعي كله، غرزة بدون تناقص، ورقم 2 ورقم 3 فيهم تناقص، بالشكل ده لغاية ما اخلص الراوند بتاعي. في المرحلة دي رجعت تاني معايا 10 غرزة حشو، هشتغل سطر ثبات بنفس العدد، 10 غرزة حشو بدون تناقص، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8
9 10. السطر اللي جاي هيكون كله تناقص فيه كل الغرز، بس الفايبر ده دخله جوه. وبحشي الفايبر بتاعي كويس. بالشكل ده بعد ما خلاص حشيت الراس بتاعتي زي ما احنا شايفين، هعمل تناقص في كل الغرز الموجودة قصادي علشان اقفل خلاص الراس بتاعتي كده. 1 كل غرزتين بعمل فيهم تناقص مع بعض. 2 بدل ما معايا طبعا 10 غرزة حشو هيصبح معايا 5 غرزة حشو. 3 4 5. بالشكل ده بس هدخل في الغرزة دي اهي، وهسحب الخيط بتاعي منها ومن الحلقة اللي على الابرة. هسيب مسافة كافية من الخيط اقص، ومن الداخل هسحب الخيط بتاعي زيادة. بالشكل ده اهو. المرحلة اللي جاية كل اللي انا هعمله هي البق بتاع بوجي. هجيب اللون الاحمر وهقفل عقدة بالشكل ده، وهرتفع 4 سلسلة. 1 2 3 4. وهشتغل هسيب سلسلة وهشتغل في رقم 2 كده. 1 2 والغرزة اللي بعدها مرة، والغرزة اللي بعدها دي رقم 3 اهي، هشتغل فوقيها مرتين. ادي 1 2 وهرجع هنا اشتغل غرزة وهروح اقفل اول غرزة بغرزة منزلقة. هجيب اللون الاصفر وهدخل اشتغل كده. 1 هشتغل كمان فوقيها كمان مرة يبقى 2 1 1 والغرزة دي هشتغل فيها مرتين، بس انا خلاص مش محتاجة الاحمر. 1 2 والغرزة اللي بعدها مرتين كده. 1
2. يعني انا بشتغل في غرز الزاوية مرتين، وبعد كده 1، والغرزة دي هشتغل فيها مرتين كده، 1 2. دي اخر اول غرزة ارتفعتها، هقفل فيها بغرزة منزلق بالشكل ده. بسيب مسافة من الخيط طبعا نخيط البق بيها، وبسحب الخيط بتاعي بالشكل ده. المكان بقى اللي تحبوا تخلوا هو الوش بتاع العروسة او الدمية بتاعتكم مفيش مشكلة بالشكل ده. عفوا. وبثبت بالخيط وبالإبرة بشكل بسيط جدا. هلضم اللون الاسود وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده. اول حاجة هعملها هنعمل الشرطة اللي هي السودة اللي في البق. البق بتاعنا زي ما احنا شايفين صغير جدا، فما كانش ينفع ان انا اعمل سطر كامل باللون الاسود، كان هيكبر معايا البق جدا. مش هعمل اكتر من كده. وبعدين باجي عند مكان العين هي مجرد شرطة واحدة بس كده. طبعا بدخل بداية الخيط لجوه. في المنطقة بقى بتاعة الشعر بتاعتنا باجي هنا اهو، كل اللي انا بعمله خطوط بس بالعرض كده.
بالشكل دوت. ومن هنا لهنا. ومن هنا لهنا. وفي الظهر باجي هنا اهو خلاص، وبفضل اظلل من يمين للشمال وبرجع تاني كده، ومن هنا لهنا، وبفضل اظلل. طبعا انا بس بوريكم خطوط سريعة، لكن بعد كده انا بفضل اظلل، بفضل من هنا لهنا اما بملى كل الفراغات دي اللي معايا بلون الشعر كده. اللي باقي معانا هي الودان بتاعت بوجي، سوري ودان بوجي بتكون عبارة عن دايرة سحرية، والحزام بيكون عبارة عن دايرة سحرية و5 غرز حشو. الودان بتكون دائرة سحرية، وبشغل بداخلها 1 2 3 4 غرز حشو بالشكل ده. بتتركب في نفس مستوى العين زي ما احنا شايفين كده. المفروض ان انا هعمل واحدة تانية وهثبتها بالخيط والابرة، يعني انا بجيبها كده بالشكل ده في المكان اللي هخيط فيه، وبالخيط وبالابرة بشبكها طبعا زي ما احنا شايفين، زي ما عملت بردك البق بالظبط. هكملها واشبك الودان، وهعمل الودن التانية واخيطها وارجع رجعت لكم تاني. وبعد ما ثبتنا الودان بكده تكون خلصت شخصيتنا النهارده، شخصية بوجي. كل سنة يا رب وانتم طيبين، وينعاد عليكم الشهر بالخير واليمن والبركات. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من